عسلامة مرحبا بنيس الكل. اليوم تبارتنا ما قلنا بقرنيات، يلا تابعوني ونحضروها مع بعضنا. عندي لهني قرنيات لنا في ألمانيا يبيعوا فيهم يعني فما الكبير فما المتوسط. أنا خديت كعبات متوسطين ومانيش باش نصمتهم في الماء على خاطر كي نصمتهم في الماء ونطيبهم يفقدوا البنة متاعهم، وفيسع هو صغير معناتها فيسع يطيب. وعندي 3 كعبات طماطم كعب و3 فصوص ثوم. حطيت القريت نتاعي يتقلى في الزيت ورحيت الطماطم والثوم وخليتهم مع بعضهم هكاكا يتقلوا في عقلهم. لازم الطماطم تقلى بالباهي. بعد باش نزيد 3 مغارف طماطم، هذه راهو على اكثر من رطل شويه، يعني تنجم تعملوا انت رطل، تنجم تعملوا اكثر من رطل مقرونه بشويه، وخليتهم يتقليو. زدت الفلفل الاحمر والهريسه العربي، واللي يحب يحط الهروس ولا قرون فلفل احمر شيحين يحط على روحه. وبعد حطيت الملح متاعي، الكركم، مغرفه كركم، مغرفه تيبل، شويه فلفل اكحل، ولا خليهم يطيبوا. لازم كل مرحله تاخذ الوقت نتاعها باش تتقلى الطماطم. ومن بعد نرجع لهم ونحط مغرفه صغيره كمون ونزيد معاها الثوم. راهو الثوم في الاخر راهو يبنن على الاخر، انا نقسمه على مرتين، من الاول ومن الاخر. اي فوالا مقرونه طابت صحه وبشفي ليكم. وما تنسيش باش تقليو قرن فلفل والا تحطوه يطيب. وبالنسبه للعبيد الجديده تبع فيا ما تنسيش باش تفعل الجرس وتعمل لي ابوني. مرحبا بكم.